بجميع مستمعي راديو مارس، ومرحبا خصوصا برئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم سي فوزي القجع اللي مباشرة معنا من أمستردام. بونجور مسيو القجع. بونجور دنيا، بونجور سي عزيز، بونجور بيان سور لجميع المستمعين تاع راديو مارس. سي فوزي القجع بطبيعة الحال انت حاضر معنا مباشرة من امستردام، كنشكرك بزاف على تلبية الدعوة وعلى قبولك الحضور معنا في راديو مارس. بطبيعة الحال احنا كنذكروا بان انت متواجد في امستردام رفقة الناخب الوطني المغربي ايرفي رونار، وكذلك حكيم زياش، باش ربما لطوي الخلاف اللي كان ما بين هاد الطرفين هادو. شنو تقول لنا على هذا الموضوع هذا سي فوزي القجع؟ نبداو من الخاتمه، وانه الحمد لله ما بقى خلاف. فتحت صفحه جديده، زياش غادي يكون في الفريق الوطني، وبعد بطبيعه الحال اللقاء كان صريح وحميمي وفي احترافيه، فالكل عبر على موقفه وتصوره. وكيف كنت كنقول دائما الاخوان الجمهور الرياضي المغربي على انه ما كاينش مشكل في العمق، كاين اختلاف وجهات نظر، هذا هو اللي كان قربناها، والمشكل تحل بصفه نهائيه. وسيعود زياش ان شاء الله في باقي المباريات. تنظن بان لا الفريق الوطني ولا زياش محتاجين النخبه الوطنيه باش تمشي في الطريق الصحيح. نعم، فالموضوع واضح، يعني الخلاف فهو التطوى ما بين الناخب الوطني المغربي ايرفي رونار وكذلك اللاعب حكيم زياش. يعني يمكن نقولوا اليوم حسب اختيارات بطبيعه الحال الناخب الوطني، فحكيم زياش غادي يكون حاضر في المقابله الجايه اللي غادي تكون ما بين المنتخب الوطني المغربي ونظيره المالي في اقصائيات كاس العالم 2018. على اي نحن اليوم الهدف كان هو انه نوضحوا الامور، وكيف ما قلت بانه ما كانتش اختلافات في العمق. بطبيعه الحال الخيارات والحضور نتاع كل لاعب نتاع الفريق الوطني تيكون حسب المعايير المتعامل بها في داخل الفريق الوطني. اليوم بصفحه جديده، مسيره في مسيره احترافيه ودوليه نتاع زياش ونتاع الناخب الوطني. هذا هو دورنا، هذا هو ما وعدنا به قبل، تحقق اليوم والخير امامي ان شاء الله. وهذا الشيء بطبيعه الحال انا مع حكيم ومع السي ارفي غادي يوضحوا لكم اكثر وغادي يصرحوا لكم به مباشره. نعم، كنشكرك بزاف سي فوزي القجع. الا كان ممكن انك تمرر لنا كذلك الناخب الوطني المغربي. هو حكيم، انا ندوز لك حكيم هو اللي حدايا. مرحبا بحكيم زياش، شكرا لك سي فوزي القجع رئيس الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم مباشره من امستردام. حكيم زياش، هذا هو حكيم. So happy to have you tonight, to have you today with us on Radio Mars, Hakim. Yeah, Hakim Ziyech. First of all, we want to know what is if the problem is now over between you and Hervé Renard. Yeah, it's over. We spoke, and we say from both sides what we want to say, and after that we shake hands. So it's over now. Yeah. So we can say that in the next match you will be here with the national team. Yeah, I hope so. It's up to the coach, but I hope so. Yeah. So thank you very much, Hakim Ziyech. You're welcome. Yeah, we will just translate to our. On va juste traduire bien évidemment المستمعين ديالنا. فحكيم زياش كان معنا مباشرة وكيتكلم بنا الخلاف هو التطوى ما بينه وما بين الناخب الوطني المغربي. تكلموا ما بيناتهم ووضحوا الأمور، وإن شاء الله كيقولوا حسب اختيارات الناخب الوطني إيرفي رونار فهو غادي يكون حاضر في المقابلة الجاية. إلى بطبيعة الحال إيرفي رونار استدعاه المقابلة. ما عرفتش واش يمكن يكون حاضر معنا كذلك Hervé Renard, le sélectionneur national. Je ne sais pas si le sélectionneur national est avec nous. Monsieur Hervé Renard? Hakim? Hakim. الو الو. وي دنيا دنيا. وي سي فوزي القجع هو اللي حاضر معنا مباشرة. انا ندوز لك هيرفي. نعم، شكرا لك سي فوزي القجع. انا خدام معك اليوم. لا يخطك علينا سي فوزي القجع، كنشكرك بزاف. كنشكرك بزاف سي فوزي القجع. حنا بطبيعه الحال مباشره على امواج راديو مارس ومباشره من امستردام. Bonsoir ou plutôt bonjour monsieur Hervé Renard, très heureuse de vous avoir avec nous en direct sur Radio Mars. Bonsoir à tous. Donc, monsieur Hervé Renard, vous êtes bien évidemment avec nous en direct pour parler de cette réunion qui a eu lieu il y a quelques minutes en compagnie du président de la Fédération royale marocaine de football, monsieur Fawzi El Qajaa, mais également de l'international marocain Hakim Ziyech. Finalement, quelle est la conclusion de cette réunion?
Entre personnes intelligentes, il faut trouver la meilleure solution possible. Et la meilleure solution possible, c'est que un joueur qui a beaucoup de qualité joue pour son équipe nationale. Voilà la conclusion. Donc il faut que chacun dise ce qu'il a à dire. Et puis, quand on est capable d'accepter les critiques, que ce soit le joueur ou que ce soit l'entraîneur, on est capable de se réconcilier. Et puis, il faut voir de l'avant. Comme je l'ai dit, le plus important, c'est de se qualifier pour la Coupe du Monde. Donc, de tout faire pour se qualifier pour la Coupe du Monde. Il faut qu'on ait le plus d'atouts positifs possible. Votre réponse est très très claire. Est-ce qu'on peut dire que Hakim Ziyech sera présent en compagnie des Lions de l'Atlas lors de la prochaine rencontre face au Mali le 1er septembre prochain? Je pense que si vous savez traduire mes propos, ça ne doit pas être difficile à comprendre. Donc c'est très clair, il sera bel et bien présent s'il est en forme surtout, hein, parce qu'il faut rappeler juste que Hakim Ziyech est en concentration aujourd'hui en compagnie de l'Ajax Amsterdam. Je vais profiter peut-être de votre présence pour nous parler peut-être justement de cette confrontation face au Mali. Vous savez, quand on a démarré ce groupe avec le Mali, la Côte d'Ivoire et le Gabon, c'est 3 adversaires difficiles. Aujourd'hui, le groupe semble ouvert plus que jamais. Il reste 4 matchs, donc chaque match aura son importance. Qui plus est, les matchs à domicile, avec un impératif de les gagner, parce que celui qui perdra des points à domicile mettra en difficulté. En tout cas, on espère que le Maroc pourra décrocher les 3 points de la victoire pour, bien évidemment, poursuivre son aventure et pourquoi pas décrocher cette qualification pour la prochaine Coupe du Monde. On va juste rappeler que ça fait 20 ans que le Maroc n'a pas pu participer à un mondial. En tout cas, je vous remercie énormément, Hervé Renard, le sélectionneur national qui était en direct avec nous depuis Amsterdam. Je ne sais pas, واش باقي معنا السي فوزي رجع؟ نعم سي فوزي غادي يمكن نستغل الحضور ديالك بسرعه غير باش نطرح عليك السؤال حول لو سامبوزيوم ديال لا كونفيدراسيون افريكان دو فوتبول اللي غادي يكون ان شاء الله في الرباط. فين وصلت التحضيرات بالنسبه لو سامبوزيوم؟ التحضيرات غاديه في الاتجاه الصحيح، وان شاء الله غادي تكون تظاهره فريده من نوعها، الاولى من نوعها، غادي تنظم الكاف وغتنظم بالمغرب. تكون مجموعه من القرارات اللي غادي تحدث تحول عميق في كره القدم افريقيا، وان شاء الله بطبيعه الحال باحتضاننا لهذه التظاهره. اولا هذا تشريف للمغرب وتاكيد لحضور المغرب، ولكن نعمل كل ما في وسعنا باش المغرب الكره المغربيه تاخذ يعني اكبر قسط من الفرص المتاحه والتي ستتيحها هذه التظاهره. وفي الحقيقه انا كنت غادي نقول لك بان الاتصال المقبل ان شاء الله نتمنى يكون في موضوع الحدادي في الاسابيع المقبله باش نمشيو في المسار نتاع تحضير كل الظروف المواتيه للفريق الوطني لاجراء ما تبقى من التصفيات، لان بحال الجمهور المغربي ككل، انا شخصيا ولا الجامعه ولا كل المتتبعين، رهان كبير هو الحضور ان شاء الله في 2018 بروسيا. شكرا لك سي فوزي القجع. علاقه دائما بالموضوع ديال منير حدادي، فين وصل بالضبط هذا الدوسي هذا؟ فانا نفضل نقول لك بانه تيعرف المسار العادي نتاعو اللي خصو يمشي فيه. كنتحكموا في زمام الامور، وقلت لك في البدايه قبل ما تطرحي السؤال بانه نتمنى ان شاء الله في الاسبوعين او الثلاثه المقبله نكون عندنا اتصال متجدد باش نكون نعلنوا فيه عوده الحدادي الى المنتخب الوطني. وغادي يكون ان شاء الله الاتصال، ونتمناو يكونوا ان شاء الله خبر صار جميع المغاربه. كنشكرك بزاف سي فوزي قجع، رئيس الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم، اللي كنتي معنا مباشره من امستردام، واللي اعطيتي لنا بطبيعه الحال هذا الخبر الصار لجميع المغاربه. الحمد لله لو كونفلي اللي كان ما بين الناخب الوطني المغربي وحكيم زياش فهو تطوى، وهذا الشيء كامل لمصلحه المنتخب الوطني المغربي. كنشكرك بزاف سي فوزي القجع.